مشيت عندك للدار وما صيبتكش وانت جالسة هنا. يمك خلتك تلقي شغل وانت تدور في الزنقة. كفاطمة هادي وعلى السلامة ديالك فوق جيتي. ياك جوزتي عندي للدار واقيلا ياك؟ ايوا يما صيفطتني سوق العود الشطابة والصابون واللي حيت الكرة يخرجوا خلونا الدار خنزة. الله يسلمك الصحبة، والله إلا تلاقيت يمك في الدار دخلتي، ايوا قالت لي نجوز عندك للدار نعاونيك. جيت عندك لندوق في الدار وما صيبت حد. ضياطك يا فاطمة طلعتيني الجبل هذا الصيف هذا، تشوف شني جاز عليا انا لقيت تما في السطح حرق الديدة، انت لا تشوف الوجه ديالي رجع محبوك، انت الوجه ديالك واعر صافي يا اختي، ابياطك والله العظيم كان كيسحب لك طلعت معاك. ايه يا ودي حتى حد ما صار كيما بغاها، تشوف شني جاز عليا انا في الجبل، يوميا نقوم مع 7 الصباح نمشي نسقي، والعصر لا نمشي مع يما العونة في الحطيب. ايه يا ودي عند بالك انا لا نمشي ونجلس تما نبقى مجبدة. انت بعدا بحرت. ايه يا بحرت يا بحرت، يقول لك عقلك انا ساكنة علم الله فين. السطح تملا نبقاو قلشين تما نعسو على الكريها ودخلها وخرجها ووسخها وهرس. ايه ملي طلع معايا الحرارة نكب عليا حصطال د الماء وبقى تما مشمشة. ايش من البحر يا فاطمة؟ ايوا يلا بعدا نمشيو للدار، ما بقاوش جالسين هنا، بعدا غير نقيو الشغل بالك تجي يما مع 5 عاود تحيح عليا. ايوا داكشي اللي كاين يلا. ايوا فكرتني يا صاحبتي يماك والو الحال ديالها ما لا يعجبش، صافرة على وجهها باقي لا عيانة يا صاحبتي. ايوا الله يخليها عايشة، الله يكثر خيرك، والله الا عتقتني بك القهوة. بصحتك اختي بصحتك، ما تماشي شي حاجة كبيرة، هذيك القهوة مزيونة القهوة البورة سقتها بنتي من اسبانيا. ايه عرفتها والله الا هذه ما يكون بويلة ياك مزيونة، عرفتها والله الا من المذاق ديالها مريورة لا تكون. وبصح لقيتي لي شي بويكتا في ديك الميكا. اجي بعدا نسقسيك نسيت، اجي لك بنتك يا شو القضية ديالها، ما كاين عيال ما كاين فرخي ياكما ولا الا. والله اختي شكون قال لك شي حاجة؟ ما كاين حتى شي مشكل، شنو لا لا ما كاين لا ما لا، العائلة ما بغاش يلقي العيال، باقي حتى يقوي المستقبل ديالهم. ايه قول لي هيدا المستقبل ماشي يبقى يستناهم. اختي يا اختي الله يهديك، انت كبيرة وانت لا تعرف، قول لا يجيو الرزق ديالهم. كنت ملا يخلصوهم على الفرخين ياك. ايه قالتها لي، هي قالت لي لا يخلصوا يما وكل شيء، ولكن هي قالت ما لا تفكرش دابا، حتى الراجل ديالها قال لا لا والو الفرخين ماشي دابا حتى نتمتعوا ونساراو ونلقيو المستقبل ونجمعوا الفليسات، عادي الساعة باقي الوقت ديال الفرخين. خيار هيدا قول لي. ايوا مزيان مزيان، بعدا الفليسات لا يقيو المستقبل، بعدا هو باقي خدام ياك هو جالس. اختي وعلاش لا تسقسيني انا؟ انا ما نقدرش نسقسي هاد السؤالات هادو، هي بنتي وما قلت لها شي. السيد جا وساق الطوموبيل ديالو وساق الخير والخمير معاه، شنو كيفاش نقولوا اجي الحسن كنتي خدام كنتي جالس، غضب الله. هذا ما يكون غير مجوج عليها يا اختي. سقسيني انا ولا نعرف ما الا كدا يقي ويقول لك ما نقيوش الفرخين دابا والسر ديالهم خادع، ما يعرفوش المرا كخدام كما خدام شحال يتخلص، لا والو هذا ما يكون غير مجوج عليها، اديها من عندي صحيحه. ولا الا اختي حني الصوت ديالك بالك تجي اختو عاود يقول لا نهضروا فيه، وزيدو ندبروا راس ما انا ماشي سوقي وما اختاروا بعضهم في الاول، ما نزيدهم غير الخير والاحسان، يجوج عليها او يطلقها ولا يخليها براسها، هي كبيرة وعندها الكويغطات ديالها ولا راه في المستقبل ديالها، انا بعيد على هاد الشيء هذا. صح عند بالك لا نقيل نتهاود معاها عليه لا والو، لا نسقسي عليه كيف نوا لاباس بخير وصافي. ايوا مزيان اختي، زيدوا خيولوا الحبل زيدوا، هايدا حصت له يهبط لكم القاع ويطلع عامر، غدا بعدين تشوفوا مع شي اسبانيوليه لا يجرجر في الفرخين، وديك الساعة يقول لهم بنتك يلاه فويره. ربي الحبيب يا اختي، عاد دابا عاد كنتي لا نقولوا التنسي وطالع عليك، دابا انت جيتي طلعوا لي ياك، هايدا لا تعصبني، علاش نقول لها الكلام هذا؟ انا ماشي سوقي فيه، ما يدبروا راسهم، انا قلت لك دبر راسهم. ايوا حنا لا ننصحوكم واها، غدا بعدو يوقع ما يوقع نقول لك اختي ما قلتيليش. ربي الحكومة نقول لي شي هذا الكلام هذا. انا قلت لك دبر راسهم، يبعدوا مني، يعطيوني شباب التسع، انا هانيه وجالسه في الدار ديالي. اجي ونسقسيك ديك فاطمه، كيفاش تبقى مقلشه معاك هنا؟ كما لا يجيوشي فيها الخطابه. اوكي، ايوا دابا داخله في 3 سنين وهي جالسة معاك هنا، ما لا القرا ما لا درعه، جالسة معاك هنايا حمص ما رجحه. اجي ما يكونش زعما لا نوصل الاخبار ديالك نخاها. لا، الحق العيلة لا تونسني. هذا الصيف هذا سقساني خاها، قال لي نخليها معاك ونقول لها نطلع بحالها من الدار. قلت له لا يا ودي، خليها لا تونسني ولا تسخر لي وعاولا نبقاو نتهاودو الشتوى لا تكون قصحه، والعيلة خليها مسكينه هنا. ايوا هي لا قول خصها تدخل تتعلم بربريه، قال لك كاين التكوين المهني، وفكرتني اجي بنتك تسجل معاها ولا والو؟ نخليها زعما؟ ايه وعلاش لا؟ شني فيها؟ حتى انا بنتي تدخل تتعلم الصنعة بعد تدبر المستقبل ديالها. اي مزيان، حتى هي كافوره. والله يا اختي قبايل ما تسلح في جبدنا هذا الموضوع هذا، قالت لي اجي انا خصني ندخل نتعلم البربريه. قالت لي وسنة الصاب يما تخليها باش نمشيو بعدا نتونسوا. قلت لها محال شي. ايوا جا الصدفة هايده وقلت لك مزيان ملي نحب بنتك تتعلم الصنعة بعدا، على الاقل تخبى عيلتنا المستقبل. إذا كانت بطل مرحبا، نخليها تمشي من دابا. فوقاش يسجلوا؟ الله يعلم، وقال لك هاد السيمانة ماشي يبدا، واقيلا يمكن الاربعاء ولا الخميس. ايوا المهم انا باش نقول، انا نقول نمشي تشوف ولي ساعة نرد عليك الخبر باش بنتك تاي تمشي تسجل. ايوا نقوم انا نمشي بحالي، نطيح الراس في الدار ديالي. والله يا اختي ديك السخانه عاود جاتني والراس بدا لا يطنطن عليا. لا والله الا هاد النوبة هادي وجهك مخيق اختي، خصك تلقي شي بسطيه ومشي نرتاح شوي، يكون هذيك القهوة اللي لا نشرب هي اللي لا غصبك. ايوا صافي، هذه السيمانة طلعونا الطبيب بالك تنسى. ايوا لا اله الا الله، الى من عند الله مرحبا بها، الى ما عند شي حد اخر حسبي الله ونعم الوكيل. الله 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 على ممثلة شحال غزالة، كتشعر كتفتن والله العظيم، كتشبه ديك الجارة ديالنا اللي كانت ساكنة في تطاوين. ايوا هادي انا وعيلة هي يا سبحان الله، والله الا هي المسخوطة عاد التمثيل بعد كتضحك في التلفزيون. والله حتى العلا سليمان. هذا المسلسل هذا كانوا عاوه في رمضان وانا كنت باقا في الحج وما تفرجتوش. سبحان الله العظيم، كنت نتفرجوا في هاد الساعة هادي ونشوف هي الجارة ديالنا. الله الله الله، بقى غزالة، ديك السلامة الشعر كيما هو وديك العوينات هايداك. الله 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 الله، والله الا غزالة كتشعل. شكون مشيتي يا ولادي؟ العيلة اللي كنت كنلعب معاها بيسو في الزنقة. سبحان الله الوقت كيفاش كيتبدل، تشو الوجه ديالها كيف باقي بويط وما فيه حتى تكميشه. انا سبحان الله الوجه ديالي كامل هبط بحال هما كيعيو التجميل. اش كان؟ انا اختي انا فتاح، انا نفتح له الباب الى جا عيان، هي اللي كنت غدا ونعولالو. هي رجعت ممثله، تبارك الله تبارك الله، ماشي فراح هو شحال هو عينو فيها. ترى كتعاود اختي، افتح افتح. يا صاحبتي قيتيني خيا بزاف، لا نحس بالحلقة ديالي مجروح. انا ديك اللي خيا قاطعوها لاقيو فيها الماء القطع وما عرف شنو ديك الزمر هذاك. قلت لك الدار كانت خانزه، ما شفتيش الحيوط كيف كانوا خامجين؟ الله يا ودي ضروري من اللي خيا يا فاطمة، نصحك الحاجة كاملة تغسل من اللي خيا باش الادمي ما يجيش فيه الميكروب. يا صاحبتي باش نهبط لك يديك باش يرجع يديك بحال شوارف. ايوا نقي دابا كريمة، واخا يدورو بحال شوارف زعما انا نقي فيهم المانيكيرا والبيديكيرا. ايوا صافي. لا والله الا فكرتيني كنت نسيت، انا ماشي نسجل في الحلاقة، نسجل معاي كيف ندينا. يلا صاحبتي ندينا باش يخرج علينا غير ترونسبو. نقول لك قالوا ما ديك التكوين ديك الجهاد نتاع مع المدرسة الكبيرة قريبة عليك كنا، وعلاش لا نسجل معاك، ولكن حتى نشوف يما كما تبغي كما ما تبغي. الا ما حبيتش يا صاحبتي يقول لك هي تم الطبخ، واخا ما تبغيلكش الكوافوره اقي الطباخه. يا صاحبتي انا ما كرهتش نقيهم بجوج بعد ما بقاش نوصل لهنايا للدار حتى لليل. اي والله بعد تم نتنشط ونشوف العالمي ونتهاود مع الناس نضيع الوقت. قلت لي الجمعية ياك، اذا هذيك الشي باطل عندهم ياك. يلا صاحبتي ماشي الجمعية، هذا التكوين المهني لا يعطيوك الشهادة الكبيرة في الأخير. إلى التكوين المهني خاصني نمشي نسوق البكالوريا ديالي من الكلية باش نسجل بها، لا يطالبوا الشهادة العائلة بالك تغلط. الشهادة لاش؟ إلى التكوين المهني بحال إلا نقول انت لا يطلبوا لك يا إما الشهادة مدرسية، الشهادة المغامرة زعما، أو لا يطلبوا لك البكالوريا، ولا لا يطلبوا لك المستوى التاسعة أو لا السادسة. إلا كنت ما قارية شي مثلا أمية ولا شي حاجة لا تدخل وتتعلم، ولكن ما لا يعطيوك شي ديبلوم. ما فهمت والو يا صاحبتي، ولكن ما باش نسوق انا ديك الشهادة المغادرة. ياه يا الغشيمة، زعما انت قريتي في الثانوية، نمشيو انا وانت عند المدير والسوق من عنده الشهادة، نقولو عطيني شهادة المغادرة، زعما انا انقطعت ما بقيتش لا نقرا معاكم هنا. إيه فهمت والله الا عرفت دابا وتمشي معايا انت ياك. لا اختي ما نمشيش معاك انا المدرسة باقي فيها الفرخين ستيت، وين تشوفوني يجيب لهم الله انا باقي لا نقرا في الثانوي. امشي انت سوق الكويغطا ديالك من تم، انا باش نطلع للكلية مارتين نمشي يا اما نسحب البكالوريا ديالي يا اما نمشي نجيب الدوك. دابا باش نصدق انا نضرب تمارة حتى لاين ونسوق ديك الشهادة وكل شيء ونمشي نسجل، وفي الاخر يقول لك شي ثمن شي 25,000 فرنك في الشهر، يما نلقي رجله في الحيط. إذا كانت 25,000 فرنك في الشهر صاحبتي أنا خلصة لك الدنيا هانية. إيوا على الله تخليك باش نمشيو نتونسو، والله إلا أنا خصني نتعلم الحلاقة باش إلا كتاب إن شاء الله وطلعت انت بعد نصيب عندي الدبلوم. هاي لا تدوق وقيلة هادي يما، وتشوف إلا جبدت معاك الهضرة هضر معاها انت رغبة انت، عاد نقول لها أنا رطبة شوي صافي. إيوا دابا لا يدخل خصني نمشي نسوق ديك الشهادة. أولاي لا ما نحبش ندور ديك الثانوية سوق ديك الشهادة، ديك المدير ما عنديش معاه، تمشي معايا انت خايدة امشي معايا. ايوا صافي انت قلتي باش تخلص عليا وانا باش نمشي معاك، صافي كون هانية كون هانية.